بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير البنات، مساء الخير خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ما يخصكم حتى خير. وانتم تشوفوا في la vidéo تاعي تاع نهار اليوم. الفيديو تاع اليوم ان شاء الله تعجبكم، نقول لكم اقعدوا معايا ما تزابيوش. نرحب بكم كامل وحده بوحده وين ما كنتم عند ام زينب ديزات في فيديو جديد وروتين جديد. البنات وش راكم؟ ان شاء الله حوالكم ان شاء الله كامل تكونوا بخير. وش راكم مع القط تاع العيد؟ est-ce que بديتو ما بديتوش؟ هيا قولوا لي على حوالكم تحت في les commentaires كيفاش راكم. بدات la pression هذيك مازال ما بداتش، يعني la pression مازال شوية. انا مازال ما بديتش، ما نكذبش عليكم صراحة البنات، مازال même pas ما شريتش هكا لوازم تاع الحلويات ولا. donc قلت انا راني رايحة ندير حاجة خفيفة، مانيش حابة نكثر بزاف البنات. راني حابة ندير la quantité mais les modèles ما نديرش بزاف، ندير واحد 3 ولا 4 موديل و la quantité bien sûr، parce que على بالكم باللي كما نقولوا حنايا من قبل ما ياكلوا موالين الدار الطباسه لازم يخرجوا. هذا هو العيد عندنا. donc البنات la vidéo تاع اليوم فيها واحد الوصفة تاع العجه تاع المرقاز، تجي بزاف بنينه يا البنات، تجي روعه روعه وتجي ميدمه يعني كيما يحب الخاطر. وحبيت اني نقول لكم انه بالك رايح يكون هذا هو اخر فيديو تاع شهر رمضان الفاضل. بالك منا وجاي راني رايحة ندير لكم حلويات العيد. قولوا لي نتوما est-ce que راكم حابين des routines ولا حلويات العيد؟ est-ce que راكم حابين des routines هكا تاع تنظيفات العيد ولا راكم حابين حلويات؟ نتوما خلوا لي في les commentaires وانايا ندير لكم واش كاين بخاطركم. اذا حلويات العيد الفيديو الجاي يكون وصفه تاع حلوة نوع من حلويات العيد، وإلا راكم حابين روتينات هكايا تشوفوا التنظيفات ولا التجديدات اللي راني رايحة نديرهم ولا اي حاجة، قولوا لي تحت في les commentaires وانا تانيك راني رايحة نلبي لكم الطلب تاعكم. bien sûr كما تعرفوا ام زينب toujours تبدا الروتين تاعها بالمبخره اللي تشعلها والسنيوه هذيك لا كنت تشوفوا فيها يا البنات تاع لاتاي شهر رمضان complet وهي تما. donc دائما هكا في الليل في السهرة نحط هذيك لاتاي ونحط هكايا كيما نقولوا حنا هذاك التبناج هكا les tartes ولا قلب اللوز ولا ça dépend واش يكون الجود بالموجود، ونقعدوا نتلايموا عليه. voilà البنات، donc هذه هي النتيجة تاع العجه تاعي اللي رانا رايحين نديروها كيف كيف. mais بصح قبل هدايا حبيت نبارطاجي معاكم هاد ال دوك شوفوا البنات دوكا كل واحد كيفاش يقولها. بصح حنايا بالقبيليه نقولوا لها ثقشولت، ثاكي ثقشولت بوامان لا ثقشولت كيغي، كل واحد واش يحب يدير فيها. يعني هذه كاين اللي يحب يدير فيها الماء ولا كاين اللي يحب يدير فيها اللبن. بصح انا البنات انا شخصيا نحب ندير فيها الماء هكا، كي نغسلها ونعمر فيها الماء نحسو بارد، même si تكون سخانه ولا تكون هذيك البنه تاع هذاك الفخار. شحال نحب هكايا دوزان تاع الفخار. شوفوا هذه كان جابها لي زوجي، كانت عنده طريق، كان البارح كان ما باتش معانا في الدار وما فطرش معانا وكامل، donc كانت عنده طريق. كي كان جاي لقاهم، قال لي لقيتهم، قال لي على بالي بلي انت تحبي هكا دوزان تاع الفخار وكامل، قال لي جبت لك هديه. ومن بعد شتو هذاك اللي ما يشبعش، قلت له علاش ما زدتش جبت لي هذه، ما زدتش جبت لي هذه؟ قال لي جبت لك هديه انت دوكا كي تكبري في كرشك. شتو البنات نموت على دوزان تاع الفخار، نحب هكا حاجة تقليدية في داري، ولا surtout tout ce qui est kabyle هكايا، j'adore هكا tout ce qui est kabyle، نحب حاجة هكا berbère عندي في الدار. donc هذه هي. من بعد رحت نفرغ معاكم هذه الزلابيه اللي كان زاد تانيك جابها لي، حاجة حلوة كما قالوا، ربي ان شاء الله يحل اياماتنا. donc هذه هي la vidéo تاعي كيفاش بديتها معاكم هكايا بحاجة حلوة وبهذاك ال souvenir اللي راني رايحة نحطه في عينيا، يعني كان جابه لي زوجي، ربي ان شاء الله يحفظه. نخبيه كما يقولوا، ماشي نخبيه، donc ندير فيه الماء ونستحفظ عليه. voilà surtout هكايا كي نحط هكا دوزان تاع فخار ولا حنا نحبوا بزاف البنات ناكلو في دوزان تاع الفخار، وراني نعود في ولادي على الشيء هذايا. donc البنات نروحو دوكا directement للوصفه تاعنا اللي ما نطولش عليكم. راكم تشوفوا صوتي كيفاش راهو، والله غير يعني راني نهضر بالسيف بالسيف يا البنات، غير راني في حاله كي نهضر واش نقول لكم، parce que نسهر في الليل والصباح نرقد ومن بعد كي نوض retard، donc هو مخلط عليا كامل ال programme. donc ان شاء الله نبدا نسيي نقص هذيك السهرة تاع الليل وكامل، parce que ماشي ضرتني البنات، mais هذاك هو دوكا مع نعاودو نولوا للفطار، donc لازم عليا نعاود نريغلي اموري. voilà donc هنايا ما نطولش عليكم، نروحوا للوصفه تاع العجه تاعنا تاع تونس اللي راهي رايحة تجي بزاف بنينه. انا درت هنايا quantité تاع الثوم البنات، ودرت قطعه تاع طماطم مصبره كما على بالكم انا نخدمها، ودرت عليها زوج وريقات هكذايا تاع الرند. وما درت ni ملح ni فلفل كحل ni حتى حاجه. وعلاش؟ parce que المرقاز تاعي مدوزن. شوفوا انا هنايا لو كان ندير الملح ولا les épices ولا البنات، عرفوا بليك المرقاز تاعي رايح يجيني مالح. درت غير ليدام هذا ما كان، parce que نحبو كي يجي ميدم. درت quantité برك تاع الزيت، سخنت مليح، رميت لها طماطم مصبره، الثوم ووريقات تاع الرند، ونقعد نحرك فيها. من بعد درت لها فنيجل تاع الماء كيما شفتوني، وتجيني غير بالقوام هدايا، ماشي تمرقوها البنات، juste باش ما يتحرقش برك هذاك الثوم هذا ما كان. انا درتها باش ما يتحرقليش الثوم هذاك معايا، على بالكم الثوم كي تبداو تقليو فيه تمتم يتحرق. انا هنا كانت عندي quantité صغيرة parce que هدايا كنت درتو زعما ليا وللزوج، قلت الدراري نديره لهم مقلي، mais finalement كلاوه هكذايا عجة وخلاوه مقلي. قالوا لي ماما هذاك اللي قعد غدوه ان شاء الله عاودي ديريه لنا هكايا. donc عجبهم كي جا مدوزن، même يجي زاكي البنات هنايا. donc نتوما بعد ما تقلت لي كامل هذيك الثوم ودخل لها الطياب ودرت هذاك الفنجان تاع الماء، جيت لهنايا رميت المرقاز تاعي وثقبته. قبل ما نرميه كنت ثقبته كامل ونقعد غير نحرك à petit feu. mais هنا البنات المرحلة هذه حبيت نقول لكم، اللي حبيت دير الفلفل الحار تقطعيه des petits dés، ديري فلفل حار، فلفل طرشي تقطعيه des petits dés، تقدري ديري هذاك فلفل الطرشي الاحمر كانا تزيدي تقطعيه des petits dés، يعني باش يزكى الطبق تاعك. انا comme كنت راح نديرو غير ليا وللزوج ما حبيتش يعني ندخل فيه هكا الفلفل وكامل، mais كي تدخلوا فيه هذاك فلفل الطرشي هذاك الخضر ولا الاحمر ولا واحد هكا تاع فلفل حار، راهي رايحة تجيكم بزاف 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 بنينه البنات. donc هنايا نقعد à chaque fois نقعد نحرك ونولي، نحرك ونولي باش ما يتشربليش، ماذا بيا يخلي لي هذيك la sauce اللي نكون انايا نحوس عليها. donc بنات بعد ما تجمر لي وكامل، جيت هنايا باش نقطعو هكذايا قطع. وعلاش ما قطعتوش في الاول؟ شوفوا البنات، parce que لو كان نقطعوه في الاول كي نرمي هذاك المرقاز تاعي يطيب يتكمش لي، voilà، من بعد هذوك القطع يولوا لي صغار صغار، فهمتوا؟ donc انا ما حبيتش هكذاك، حبيت حتى نطيبو باش نقطعو، باش القطعة كيما نقطعها كيما تقعد لي. voilà، شوفوا لي البنات هذيك la texture، شوفوا جات قليله mais بصح جات تهبل، صدقوني غير جات بنينه. من بعد حكمت حبيبه بيض، هي normalement هذه الحبيبة تاع البيض نفقسها لداخل، mais انا لا لا ماشي هذه هي الطريقة تاعي البنات، انا جبتها لكم بالطريقة تاعي اللي مرفه انايا نخدمها. حكمت هذه حبيبه بيض فتحتها برك، ما ضربتهاش يعني هكا très bien ولا، فتحت برك هذاك الصفار فتحته، من بعد جيت فرغتها كامل هنايا. انا البنات كنت ما شاركتش معكم كيفاش درت لها شوية تاع فلفل الكحل وشوية برك تاع الملح فوق هذيك الحبيبة تاع البيض، هذا ما كان. من بعد نقعد نفتح فيها هنايا في الوسط هكا باش يطيب لي البيض هذاك، نفتح فيه كامل في الاخر كامل يا البنات كي تتجمر لي ويطيب لي هذاك البيض تاعي وكامل، نرمي عليه كمية مليحة تاع المعدنوس اللي راهو رايح يعطيني بنه بنه، صدقوني روعه. Surtout كي يكون المعدنوس تاعي جديد fraîche وكامل ونرميه يجيني بزاف بنين. هنايا كنت انايا رميت، طفيته، من بعد رميت المعدنوس تاعي وغطيت عليه. شوفوا هنا درتها انايا 6:45، يعني قولوا هذيك ربع ساعة ولا نص ساعة قبل المغرب هكايا، باش تقعد لي سخونة وتكون هذاك وين طابت لي جديدة باش تقعد البنه تاعها، فهمتوا البنات؟ donc هذه هي la vidéo تاعي تاع نهار اليوم. لهنايا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف في صحتكم، surtout في وليداتكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش بال like. الى فيديو اخر، سلام.